نقابل ناس نفارق ناس وماشية الحياة عادي. حال الدنيا بيتغير ما بين الثانية والتانية، هنعمل ايه؟ وده جارح وده مجروح وده عايش على الماضي، وأحوالنا دي بتحير، ولو نرضى تحلالنا بنزعل ليه؟ ومين الدنيا دايماله محدش ضامن الأيام، يا بخت اللي رضي بحاله وفرق بين حلال وحرام. سؤال وإجابته عارفينها، في يوم ما نسيبها واخدين ايه؟ مادام سايبينها سايبينها هنتضايق ونزعل ليه؟ دقيقة بص كده حواليك هتلقى شمس بتنور، وبعديها في عز الليل قمر سبحانه ونصور منور ليه. تملي الأمل موجود قريب للي شايفينه، هتتفائل هتضحك لك في غمضة عين، هتلقى الدنيا ملك ايديك. حياتنا ساعات بنرسمها وبنجملها بالألوان، في لون نختاره يكتمها ولون يدي لحياتنا أمان. همومك بكرة هتعدي، مفيش حاجة ما بتعديش، حياة عايزك تكون عنادي وكل ما تقوى فيها تعيش. نقابل ناس نفارق ناس وماشية الحياة عادي. حال الدنيا بيتغير ما بين الثانية والتانية،